شركة الروائد للزراعات الهندسية والتعبئة والتغليف النهارده بقدم لكم ماكينة 505. الماكينة الماكينة بتعبي أكياس زي كده، أكياس صلصة زي ما انتم شايفين ب4 أجناب، وأكياس اللي هو هاند جل 3 أجناب. الماكينة كهرباء البيت العادية 220 فولت، تقدر تحطها في جراج في منزل أو تحطها في بيت مثلا. كهرباء البيت العادية 220، تقدر تحطها زي ما انت عايز. دلوقتي تقدر تعبي الماكينة، تعبي العصاير. دلوقتي انا عامل دقة الكشري، كيس ريسايد زي ما انتم شايفين كده 3 أجناب. مقدمة لكم شركة الروائد للساعات الهندسية والتغليف الحديث. كان معكم فضل السيد محمد صلاح، فرع الحدائق الأولى.